شنو هي وظيفة أحلامك؟ وظيفة أحلامي؟ نضيف جوي. كل فترة بتروحي على بلد جديد هيك بتشوف أشياء حلوة. أكثر شيء بتحبه في الحضارة الفلسطينية؟ الحضارة الفلسطينية؟ العادات والتقاليد الفلسطينية. أكيد الدبكة. الأكل. اللبس تبعهن التراثي القديم كثير حلو. إذا كان عندك قوة خارقة واحدة بس واحدة. أطير. أول شيء على فلسطين هيك أتمشى شوي بعدين أروح على لبنان. غير لبنان. عشان أشوف خطيبتي. تقريبا. تعرف على بعض. هي قصة طويلة شوي. احكيها عادي. ابن عمها بيكون زوج أختي. فوقت العرس شفتها عجبتني البنت. فقعدنا نحكي مع بعض وهيك. وقت العرس كنا بلبنان. فضلنا نتواصل على الواتساب وهيك. فبعد 3 سنين رحت خطبتها. مبروك عليكم. الله يبارك فيكي. شنو هو أهم إنجاز عملته؟ أهم إنجاز؟ أهم إنجاز إنه وعدت للبنت إنه بدي أخطبها، بس هي ما كانت مصدقة. والله العظيم بحكي لك والله العظيم ما كانت مصدقة. إنه مفكرتني زي هدول الشباب إنه بخطب إنه عشان تحكي لي بحبك وما بحبك، قلت لها بدي أخطبك قلت لها بوعدك. قالت لي بنشوف. حكت لي إذا بدك شيء فوت من الباب. قلت لها بوعدك أنا بدي أفوت من الباب. والله بالفعل بعد 3 سنين تقريبا 2.5 هيك دخلنا انا واهلي وهيك. بس شو طبعا انا ابوها قاعد مقابيلي. بتعرفوا انتوا كيف الجو خطبه وهيك والله كنا ايام الشتاء. شو عرق شو عرق. وهي حافر هون. هاي مكتوب الحروف والتاريخ الفضلي. بينك؟ أكبر خسارة عانيت منها في حياتك؟ أكبر خسارة؟ كنت مجمع مبلغ أو صارت معي قصة وهيك طبيلة شغلي هذا المبلغ. ف ظرف 5 دقايق راح كل إشي. عملت حادث قوي كان معي واحد وتضرر. يوميتها دفعت كثير شغلات، كانت خسارة كثير قوية يعني. ايوه، أول مرة انكسر قلبك. هي شغلة صعبة شوي. تشوفي امك مثلا عم تبكي او هيك، فهمت علي؟ لما ماتوا امها وابوها انا تأثرت شوي يعني، بس ما فيني ابكي قدامها او شيء. طبعا رحت على الحمام بس انه تضايقت عشان هي عم تبكي، تضايقت عشان تيتا وجده ما شفتن انا ما فبس انا هي نقطة ضعفي انه اشوف دموع امي او شيء. كثير تضايقت انا لما تشوفي الكل متمسك فيك كله هيك. ما حلو تبيني لاهلك انه انت ضعيف قدامك، فاهم علي؟ انه ما ببين قدام اخواتي البنات او اني او اخواني الشباب اصغر مني انه انا ضعيف قدامك، فاهم علي؟ خلص بقعد بيني وبين حالي وطلع كل اشي وبرجع عندهم بكون انا بدي اياهم هن يحتموا فيني مش انا احتمي فيهم. تخيلي امك تشوفك عم تبكي طولي بعرض ولحية ودقن وهيك تبكي تطلع وصلت لهون خلص هون بصير يجعك مرات. هيك بدها تنزل بصير يجعك هون صح؟ فما بقدر احكي ما بقدر هاي. فبتحس حالك كثير ضعيفة. انا كثير جوي بالبيت كثير ضحك هيك بخليهم يضحكوا وما بخليهم هيك. ما بحب انه ابين لهم انه انا زعلان متضايق او اشي. تجربة مريت فيها غيرت يعني نظرتك عن الحياة؟ انا كنت بالزمانات وقت ما كنت ادكو يمكن تقريبا كانت حياتي كلها سهر واطلع ارجع اخر الليل اجي الصبح. فهم يوم من الايام بابا فيقني زمانات ما بنسى هالشي. فيقني على الصبح هيك قعد بشرب فنجان القهوة فقام قال لي قعد قدام. قعدت انا قدام زي هيك زي انا وانت. بعدين قال لي شو هدفك بالحياة؟ انا ضليتني اطلع فيه وصافن فيه. قال لي ناطر منك جواب شو هدفك بالحياة؟ شو حابب تعمل انت بحياتك؟ شو حاطط هون بمخك شو حاطط؟ طلعت هيك مش عارف شو بدي ارد عليه. فقام قاعد يفهمني انه الدنيا مش هيك. فكتير غير يعني اول ما حكى لي هالسؤال كتير تأثرت فيه. حاولت اغير من حالي وبالفعل الحمد لله.
إذا كنت تكتب كتاب شو حيكون عنوان الكتاب؟ كيف تكون رجلا؟ اسمك؟ محمد الحاج. يا عصفورة بيضة لبقى تسأل، لا يعتب حدا ولا يزعل حدا، أنا لحبيبي وحبيبي